السلام عليكم، كي دايرين الاخوان؟ كلشي مزيان هانين. عندنا اليوم واحد 6 ديال المنتوجات كما كتشوفوا، غندوزوهم بالخف. يلا تبعوا معايا الفيديو على بركة الله. كاينه ال HTC 128، راه كنا درنا فيها العرض ديال 75 درهم، اليوم راه نقصنا فيها واحد 5 درهم، بقاو فيها هاد البياسات هادو، يعني دابا ولات ب 70 درهم. كاين هاد ال projecteur ديال 60 واط، بالنسبة للبوله ديالو راه مجهده، الضو ديالو راه مجهد. بالنسبة للثمن ديالو كنا درنا ب 60 درهم، اليوم ب 40 درهم، حتى هو راه فيه ال solde. عندنا البوله ديال توباج 60، 90 واط، 5 د البولات ب 20 درهم كما كتشوفوا، هما 5 د البولات ب 20 درهم. وعندنا هاد العصاره هذه ال HY 999 كما كتشوفوا، عصارة فيها étrennes، كتهز étrennes. هنا 400 واط بالنسبة للموتور ديالها كما كتشوفوا، عصارة زوينة. وكاين هاد ال HY حتى هي 248، حتى هي نفس الثمن. بالنسبة للثمن هذه اليوم درنا لها 99 درهم فقط، هذه حتى هي نفس الثمن 99 درهم، HY 248. وعندنا المنتوج السادس اللي هو هذا ال hachoir هذا كما كتشوفوا، ال hachoir ديال inox اللي معروف الزيت 20 كما كتشوفوا، حتى هو راه كيجيب المواس ديالو. كاين هذا الموس اللي فيه جوج، وكاين ال X 3 حتى هو الموس اللي كيطحن كلشي، وكاين هذا الموس هذا ديال المايونيز. بالنسبة لهذا ال hachoir هذا راه كما تتعرفوا راه معروف، يعني بالنسبة للثمن ديالو، بالنسبة للواط نسينا ما ذكرنا الواط، 800 واط هو كيهز حتى 2 لتر. بالنسبة لل hachoir اليوم الثمن زوين، 105 درهم، 105 درهم، ما بقاتش 150 درهم، كان 150 درهم، اليوم 105 درهم. والسلام عليكم.